اليوم غنهضروا على واحد لو سوجي كيانتيريس بزاف ديال الناس في الدروب شيبينغ وفي الاي كوميرس، اللي هو واش غادي نخدم في سيت دو نيش او لا في سيت جينيراليست. الوغ ملي كنقول نيش راه فيها المونو برودوي بيان سور. الوغ الا كنتي ديبيوتون و شتي هاد لا فيديو غير باش نفهم لك رابيدمون الفرق بين النيش والجينيرال. النيش هو فاش كتكون كتبيع اون فامي دو برودوي، مثلا كتبيع لي سوغي لي زورديناتور لي كلافيي لي زيكران ايتترا. جينيراليست هو هذاك اللي كيبيع لي زورديناتور لي كلافيي وداكشي كامل، ولكن كيبيع لي بلانت، كيبيع لي بروسادون، كيبيع الشطابات، كيبيع الطبالي، بحال ستيل ديال امازون. هو الصراحه هذا لو سوجي نو كونسيرن با جوست الاي كوميرس والدروب شيبينغ، راه يكونسيرن بزاف ديال لي بيزنس اخرين. راه الا لاحظتي كاع لي ديبيوتون اللي كيتلونساو، مثلا كيصايب قهوه ولا كيصايب ريستو ولا كيصايب مثلا اجونس كومونيكاسيون ولا كيصايب اي بروجي، كيدخل في الاول افيك ان او دو برودوي، ولكن كيبدا كيكبر لوفر ديالته وما كيعرفش واش يبقى غادي في ديك ليكسبونسيون ولا يتسبيسياليزا. فريمون فاش كتكون في وسط لاكسيون ما كتبقاش تفكر دو مانيير اوبجيكتيف. بحال من واحد كتشوفو لونسي مثلا قهوه، ولكن كيحط حداها الماكله وكيحط حداها البيتزا، كيدير فيها الشاورما، كيدير فيها البروشيت، كيدير فيها الحوت، كيدير فيها كلشي. الوغ المشكل اللي كيوقع لهذا هو ان ليماج ديالته اللي كيعطيه الكليون ما كتبقاش بريسيز، ما كتبقاش نات. نعطيك ان اكزومبل، مثلا ماكدونالد، واش ماكدونالد غلباتو البيتزا ما يبيعهاش؟ راه يقدر يبيع البيتزا، يقدر يساوي احسن بيتزا، ولكن ليماج ديالتو هو البرجر. فهمتي؟ ما بغاش يدخل في حوايج اخرين باش كتبقى عنده واحد ليماج بريسيز. حيت كنبغي ناكل البرجر كنمشي عند ماكدو، ولكن فاش كنبغي ناكل بيتزا كنمشي بيتزا. شتي؟ هذا هو البروغراماسيون مونطال. ملي كتبغي تاكل البيتزا مثلا كتمشي عند مول البيتزا، تمشي عند بيتزا هات، تمشي عند دومينوز، تمشي. كنهضر على لي غروس فرانشيز اللي كيعرفوهم الناس كاملين. بيان سور ملي كتبغي تاكل الشاورما ولا كتبغي تاكل بيتزا وكتعرف شي سناك ولا شي ريستو حداك كيصايب لك البيتزا مزيان، كتمشي عند داك السناك اللي كيصايب لك البيتزا. نمشيو حنا في واحد لو كا بلوز اكستريم. فاش كتمرض مثلا كتحرقك كرشك كتمشي عند الكاسترو، فاش كيحرقوا كودنيك كتمشي عند لويغيل، فاش كتحرق عينيك كتمشي عند لوفتالمولوج. ميم سي تيوريكمون كيخصك تمشي عند الجينيراليست باش هو كي اورينتيك، باسكو الخدمه ديال الجينيراليست هو انه كي اورينتينا عندك لو سبيسياليست. مالوغوزمون بنادم داير بحال هكا كيفضل يمشي ديريكتومون عند السبيسياليست، باسكو لو سبيسياليست عنده واحد ليماج بلو فورت كو لو جينيراليست. انا ما كنقولكش ان في هاد لا فيديو مزيان تمشي عند السبيسياليست، انا كنقولك بالعكس خصك تمشي عند لو جينيراليست اللي هو كي اورينتيك، باسكو الميدسان كيفهم حسن منا حنايا اللي ما عندناش علاقه مع لا ميديسين. الوغ اللي بغيت نوصل لك هنا ان ما حد كتكون سبيسياليزي في ان دومين، ما حد ليماج بيرسو ديالك كتكون طالعه. اي جانسيست بيان سور هاد لو تيرم اللي خدمت بيرسو، سيتيغ داك بيرسو يمكن له يكون راسيونيل او لا ايراسيونيل. الوغ مازال كنعقل هادي كيلكو زاني كنت كنخدم مع واحد لو كليون، كنا كنصايبوا ليه ان سيت ويب بلوس لاكيزيسيون دو ترافيك اي تو، باسكو كوم تو لو سي سورمون خدمت في لو دومين ديال الديجيتال دوبوي تري تري لونطون. داك السيد كنعتبره بحال واحد الكوتش ديالي ولا مونتور ديالي، باسكو فريمون واصل لواحد لو نيفو تري تري زيلفي. ما غاديش نقول سميتو في هاد لا فيديو باش ما يمشيوش الناس يبقى يصدعوا ولا يكليكيو عليه ولا شي حاجه. الوغ باش نعطيك اون ايماج، سي لو بي دي جي ولا السي او ديال واحد لا سوسيتي كبيره كاينه في كندا وفي ميريكان، باسكو عنده سياج في كندا وفي ميريكان. كيصايب واحد لي لوجيسيال سبيسياليزي في واحد لو دومين. وفاش بدا كيهضر معايا بون بدينا كنهضروا، شاف لي برودوي اللي كانوا عندي على ليبوك، باسكو على ليبوك كانوا عندي انورميمون دو برودوي. اي كنت كنمشي من الديجيتال حتى لا بوب ريال، سادير في الشوارع كانوا عندي لي بانو كنبيع سكون ابل ديك الساعه لي سوسات، واحد لي بوتي بانو كيكونوا في المدينه. كندير ستريت ماركتينغ، كنت كندير لابياج ديال الطوموبيلات. اون ايرور مونومونتال كيفاش انني كنت سبيسياليزي في الاول في الديجيتال، وواحد الساعه دخلت في البيزنس ديالي ستريت ماركتينغ. سكي اون ابيراسيون stupide de ma part, parce que j'ai fait des erreurs aussi. نعطيك ديزولي في هاد لا فيديو كندخل ايستوار كتديني الايستوار، ولكن فهمتي لوبجيكتيف ديالي هو نبارطاجي معاك داكشي اللي عشت، وانك ما ديرش لي ميم زيرور بحال اللي درت انا. الوغ واحد النهار كان جا عندنا واحد السيد و بغا اون كامباني ديال ستريت ماركتينغ، سادير غادي نشدو دي فواتور، غادي نديرو لهم لابياج، وغادي نمشيو سور بليزيور فيل وكنفرقوا لي فلاير ديالو. بحال اي واحد فهمتي فاش كيجي عنده شي كليون كيقول ما نمنعش حتى كليون. فهمتي؟ هاد الكليون جا نشدو باسكو فوالا في اون سوم انتريسونت، ما نمنعوش. لو بروبليم اللي كان وقع لي في ديك لوبيراسيون، بروبليم اكسبيريونس، ما نسميوش بروبليم، سي اون اكسبيريونس.
négatif ou positif, il faut l'accepter. انني مشيت كريت الطوموبيلات، ما عمري ما كريت الطوموبيلات بسميتي بيرسونيل، سيتادير كو الا تقلبات شي طوموبيل نصدق انا كنخلصها. درت لابياج ديال لي فواتور الوغ كو فهمتي ما عمري ما درت لابياج. لابياج هو الكوفرين، كنكوفريو الطوموبيل كامله بواحد البلاستيك بلا مارك ديال داك الكليون. مشينا امبريمينا لي فلاير بون جوسكا لا سافا. لو بروبليم اللي وقع هو انني خصني نلقى لي سوق الطوموبيلات. كنا خدينا 4 ديال الطوموبيلات، 4 ديال الطوموبيلات صغار. جو سوي با سبيسياليست دو سو دومين دونك ما عنديش شي افر. مشيت جبت الناس اللي يسوقوا لي فواتور. هنا بدات القضيه كتحماض شي شويه باسكو كان عندنا واحد لو طون تري كور. اي المشكل سي كو خصنا نلقاو اللي يسوق لي فواتور. المهم بدينا كنقلبوا على الناس اللي كنعرفوا، داكشي كومبليتمون اماتور. جبنا واحد السيد من الناظور. اللي وقع سي كو جا من الناظور، خلصنا عليه الطريق. فاش وصل اكتشفت انه ما كيعرفش يسوق مزيان، ما كيعرفش يسوق كاع. الوغ بون خصنا نلقاو ديك الساعه عاوتاني شكون اللي غادي يسوق الطوموبيل. لو بروبليم اللي كاين في هذا البيزنس سي كو عندك واحد لو طون، لا كامباين كتبدا في هاد لا دات وكتسالي في هاد لا دات. واحد لو كاستيت كبير دوزنا سيمانه ديال الجرا ديال والو. في الاخر داكشي كاع اللي تخلصناه في ديك لا كامباين مشى غير في لي شارج. الوغ اللي بغيت نوصل لك بهاد ليستوار انه ملي كتكون كتحاول تشد بليزيور بروجي ان ميم طون ولا تشد بليزيور سبيسياليتي ان ميم طون كتضيع الوقت و tu te focalises pas sur ce qui est important pour toi. وهاد القضيه عاديه كاينه عند بنادم فهمتي، باسكو بنادم كيقول الا ما شديتش هنا نشد هنا، ما شديتش هنا نشد هنا. ولا بلوبار ديال الناس اللي كنتلاقاهم في لي كوتشينغ ديال الاي كوميرس اللي كندير كيقول لك انا نفضل نصايب سيت جينيراليست باش الا ما بعتش هادي غنبيع هادي، ولا ما بعتش هادي غنبيع هادي. كي ما بعتش سي ان ريزونمون هومان، ولكن malheureusement ديك ليماج بيرسو ديالك كتاكل العصا وما كتبقاش بيرسو كوم سبيساليست، كتولي بيرسو كوم روفوندور. سادير غير كتشري ديك لا مارشانديز وكتحطها عندك وكتشد فيها ان كوميسيون و فوالا سي تو. الوغ نسدو لا بارونتيز باش نرجعوا لليستوار الاولى اللي عاودت لكم ديال الكوتش اللي كان عندي. فاش شاف داك ليطوندو ديال البورتفوي ديال لي زاكتيفيتي اللي كانوا عندي في وسط لا ميم سوسيتي، قال لي شوف peut-être avec autant d'activités غادي تشد plus de clients، ولكن tu ne peux pas donner واحد la valeur ajoutée بحال الا كنتي سبيساليست ديال واحد لو دومين. قال لي الا تسبيساليزيتي مثلا غير في ان لوجيسيال tu peux aller beaucoup plus loin وتربح plus d'argent باسكو كتولي سبيساليست reconnu ديال داك لو دومين. sur le coup بانتي ديك الهضره je savais qu'il avait raison parce que à l'époque كان فهمتيني des millions de dollars و je savais que فهمتيني راه il avait raison، ولكن السوبكونسيون ديالي كيقول لي اتونسيون راه كتشد ديك كليون هنا وداك كليون هنا وداك كليون هنا. ولكن فاش جلست وشديت لو شيفر دافير ديالي sur une durée ديال 3 ans شفت ان plus de 80% ديال الشيفر دافير ديالي كيجي لي غير من واحد لاكتيفيتي. Et le reste كان كياكل لي plus de temps que de bénéfice. فهمتيني ملي كتحسب داك لو راسيو طون بينيفيس كتلقى كليرمون ان ديك الهضره اللي قال لي داك السيد elle avait du sens باسكو الا تفوكاليزيت على داك 80% ديال لاكتيفيتي ديالي يمكن لي نزيد نطلع البينيفيس. جيسبر تكون فهمتيني شنو بغيت نقول لك هنا، ان يفو ميو ميتر توت لا بويسانس ديالك في واحد لاكتيفيتي كو انك ديسبيرسا في لي زاكتيفيتي انكس. باش نرجعوا لو سوجي برينسيبال ديال ليبيزود اللي هو واش سيت مونوبرودوي او لا سي جينيراليست. سورمون اترافير هاد الهضره كلها اللي قلت تو سي تري بيان كو لا بريفيرونس ديالتي كتمشي فيغ لو سيت مونوبرودوي. لو سيت مونوبرودوي عنده بزاف ديال زافونتاج. لافونتاج الاول هو انك كتكون كتفهم داك البرودوي ديالك على 100%. لو دوزيام افونتاج هو انك يمكن لك تصايب لو سيت ديالك تري رابيدمون. الثروازيام افونتاج هو انك يمكن لك تماركيتي بلو فاسيلمون لا سيبل ديالك. الا كنتي كتبيع هاد لا بلانت كتمشي كتقلب غير على دوك الناس اللي كيقلبوا على هاد لا بلانت اللي باغيين يشريو هاد لا بلانت. دونك ما غاتمشيش تفكر في وحدين اخرين اللي كيقلبوا على لا سوري. دونك لي سونتر دانتيغي اللي غادي تلقى بور هادي راه سيغتينمون غادي يكونوا ديفيرون على هادي. ولا كنتي ديجا لونسيتي اون كامباين ماركتينغ راه غادي تعرف تري بيان كو لو فيت دو ريشيرشي لي سونتر دانتيغي سي ان طراواي اللي كياخذ الوقت بزاف. غادي تلقى شي ناس كيقول لك ان لو سيت جينيراليست بلوز انتريسون على لو سيت دو نيش باسكو يمكن لك تيستي يمكن لك تسكيلي على بزاف ديال لي برودوي. جو نو سوي با كونتر هاد الهضره هادي بالعكس جو سوي داكور. لو بروبليم سي كو نتا ان طون كو ديبوتون
ça va être très très difficile pour toi باش تصايب un site اللي فيه بزاف ديال لي برودوي انك تميتريزي داك لي برودوي كاملين وانك تماركيتي داك لي برودوي كاملين. غرو بروبليم ديال لو سيت جينيراليست هو داك لا بيرتينونس، ما كيبقاش لو سيت ديالك بيرتينون فيزافي دو لوتيليزاتور باسكو حيت كيدخل بنادم عندك لو سيت وكيلقاك كتبيع كلشي tu n'es pas pertinent. فاش كيدخلوا عندك لي موتور دو ريشيرش tu n'es pas pertinent. فاش كيدخل عندك فيسبوك باسكو فيسبوك عنده دي روبو كيدخلوا في لو سيت ديالك tu n'es pas pertinent باسكو كتبيع كلشي، اوتوماتيكمون كيطيح لك لانديس دو بيرتينونس، وحيت كيطيح لك لانديس دو بيرتينونس كيطلع السي بي سي. المهم انا هضرت على هذه القضيه بزاف د المرات في لي فيديو. دونك فريمون في هذه لا فيديو كنهضر مع اللي خدام بوحدو اولا اللي خدام اون بوتيت ايكيب. دونك فوالا جيسبر تكون عجباتك هذه لا فيديو. دخلت في بزاف ديال لي زيستوار كوم دابيتود في لي فيديو ديالي باسكو جيم بيان بارطاجي افيك توا داكشي اللي عشت، داكشي اللي وقع لي، باش لي زيرور اللي درت انا ما ديرهمش نتايا. دونك الا عجباتك لايك سبسكرايب. الا بغيتي تقيد في لي كوتشينغ راه عندك اوسي لو لين في لا ديسكريبسيون. شحال من واحد كيسولني كيجيك حاط لي كومونتير كيفاش نتقيد في الكوتشينغ، راه عندك لو لين لتحت كتكليكي عليه وكتدخل لو سيت، كتدخل سميتك، كيهضر معاك السيرفيس كوميرسيال ديالنا، كيتبع معاك لي زيتاب. اون فوا كدوز للكوتشينغ كتجي كتهضر معايا ديريكتومون. دونك ا تري بيانتو لي زامي، تشاو.